السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان ياك؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير؟ مبروك عليكم هاد الامطار، الخير ان شاء الله. بصراحه سعدات كنتو عندكم الامطار، حنا هنا ما عندنا حتى شي حاجه، عندنا غير الشمس كتحرق. المهم البنات، اليوم ان شاء الله غادي ندير الغديوه ديالنا، وهي العدس بالقديد، والحمد لله يعني كلشي كيعرف يديرو، وانما بغيت نشارك معكم غير الطريقه ديالي اللي كنطيب فيها انا العدس بالقديد. واول مره الزوج ديالي غادي ياكل العدس بالقديد، وغادي نشوفوا ان شاء الله واش غادي يعجبو، واش ما غيعجبوش، واش غيتقبلوا ولا ما غاديش يتقبلوا، لان اول مره غادي ياكل العدس بالقديد. واول حاجه قبل ما نطيبوا البنات العدس بالقديد خصني نعجن لي خبيزات، وغادي نعجن ان شاء الله واحد خبيزات اليوم، يعني خبيزات مغربيين. والخبز الثاني غادي نصاوب الخبز السوري، لانه هو كيبغي الخبز السوري بصراحه اكثر ما كيبغي الخبز المغربي. ودابا غادي نمشيو نعجنوا العجينه ديالنا، ومن بعد غادي نطيبوا العدس ديالنا واجيو معايا. اول حاجه البنات عندنا الدقيق. هاد الدقيق البنات اللي عندنا هنا ما عندناش بصراحه القمح، ما عندناش. هذا ماشي فرص يعني 100%، وانما كتقول هنا كاين الدرجه الاولى يعني هو الفرص الاصلي يعني بوحدو، وكاين الدرجه الثانيه كيكون الفرص وشويه مع القمح، وكاين الدرجه الثالثه اللي كتكون فيه القمح بوحدو. يعني بصراحه هذاك القمح بوحدو، هذاك اللي يكون بوحدو انا ما لقيتوش، وانما كاين هذه الدرجه الثانيه كيكون شويه مخلط ما بين القمح وما بين، هو ديجا كيجي بحال هكا مخلط ما بين القمح وما بين الفرص. بالنسبه لشنو عندي هنا 2 المعالق ديال الحليب بودره يعني نيدو، عندي هنا معلقه ديال السكر، عندي هنا معلقه ديال الخميره، وعندي هنايا الملحه صافي هادشي عندنا، والماء. بالنسبه انا مكثره هنا شويه الدقيق البنات، علاش؟ لان بغا ندير واحد 2 خبزات صغيورين مغربيين، والباقي كله غادي نديرو خبز سوري. غادي ندير الحليب، غندير السكر، غادي ندير الخميره. انا الخميره ما كنديرش في الكاس وندوبها وعاد داكشي، كندير مباشره شويه ديال الملحه. ما كنبغيش نكثر بصراحه الملحه في الخبز. صافي البنات دابا غادي نعجنها. بالنسبه للحليب البنات، الحليب كيجي زوين في الخبز لانه كيرطب الخبز، جربوه بان الحليب كيرطب الخبز كيجي زوين. انا ما كنعجبش بصراحه بزاف، داكشي علاش كثرت الدقيق باش يطلع ليا شويه الخبز يعني كثره باش يبقى ليا، لان هذا الخبز بصراحه الخبز السوري فيه الخدمه، يعني مش بحال الخبز حنا كتعجني كتخليه شويه يخمر، كتقرصيه من بعض الخبزات كديرهم في الفرن كتهنيه. هنا لا، هنا كتبقى ديرها مقريصه صغيورين بحال ديال المسمن، وكتبقاي عاد كطيبي بالوحده في المقله، فهو شويه متعب. غادي نعجن العجينه ان شاء الله ونطلقها. ودابا البنات ها هي العجينه، ها هي عجنتها حتى ولات كطبق. ها انتم شوفوا كيفاش العجينه دايره. دابا غادي ندهنها بشويه الزيت، عندي ايدي بشويه الزيت ندهنها حتى هي. ندهنوا شويه الزيت باش ما تلصقش لينا على السلوفان. ها هي تبارك الله، هي عجنت دلكتها مزيان حتى ولات كطبق البنات. صافي ندهنوا بالزيت بحال هكا، ودابا غادي نغطيها بالنايلون ونخليها ترتاح. هاهي نغطيها دابا ونخليها تخمر شي شويه، ديك الساعه عاد نقرصها. صافي وكلشي على القصريه. هي القصريه يعني مازال كنعجن في القصريه انايا ديال المغرب، داكشي ديال المغرب يعني ما ناسيش عاداتنا وتقاليدنا. دابا نخليها تخمر شي شويه وعاد غادي نقرصها. ودابا البنات غادي نطيبوا العدس ان شاء الله. بالنسبه للعدس نقول لكم المقادير اللي كندير انايا. اول حاجه عندي العدس ها هو منقعته، نديرو في الماء باش ملي نبغي نطيبوه ما يتقشرش ليا. عندي هنا شويه ديال القديد ها هو صايبه انايا. عندنا هنا 2 مطيشات محكوكين ولا مطيشه كبيره تكون كبيره محكوكه. عندنا هنا بصله محكوكه، عندنا هنا 3 الحبات ديال الثوم محكوكين، عندي مطيشه ديال الحك. بالنسبه للتوابل
عندي هنا التحميره، عندي الابزار، وعندي السكنجبير، وعندي الكركم، وعندي هنا شويه الكمون وشويه القزبر، شويه القزبر ماشي بزاف، وهنا شويه الملحه لان اللي قديت فيه الملحه، عندي غير شي شويه صافي. غنجيب الكوكوط، ها هي اول حاجه غندير هي مطيشه، غنديرو البصله، غندير الثومه، غندير هاد العطريه كلها، غندير شويه ديال مطيشه الحك، ندير واحد هكا، الا شفتها من بعد محتاجه غادي نزيدها. ودابا غادي نزيد القديد، دابا غادي نزيد القديد، دابا زدت القديد. دابا غادي نقليه شي شويه وغادي نسد عليه في الكوكوط حتى يطيب نص طيبه، عاد نحط العدس. ما يمكنش نحط العدس واللحم باقي ما طيبش لان اللحم شويه خاصو يطيب، وعاد نحط العدس. دابا نشعلوا عليه النار، نشعلوا عليه البوطه، نخليوه يتقلى. وما نسيت البنات، ما قلت لكم زيت الزيتون، نسيت ما درتش زيت الزيتون. غندير زيت الزيتون غير شويه ما كثرش لان سميتو، لان القديد فيه الشحمه. هانتوما شوفوا، حركوه بحال هكا، خليوه غير يتقلى شويه. غنزيدو فيه الماء باش ما تحرقش من ديك العطريه. دابا غادي نخليه يتقلى شي شويه وغادي نسد عليه الكوكوط، غنخليه يطيب نص طيبه اولا كيقرب يطيب ما يبقى ليه غير شي شويه صافي، ونزيد عليه العدس لان العدس دغيا كيطيب. ها هو بعد ما تقلى البنات، ها هو تقلى. دابا غادي نمرقوا عليه. انا هذا اللحم هذا عندي شويه كياخذ الوقت، غادي نكثر عليه شويه الماء باش الماء اللي بقى نطيبوا فيه العدس، ماشي نبقاو نزيدوا الماء. دابا غادي نسدو عليه ونخليه حتى يطيب لي اللحم، يبقى لي غير شويه ونزيد عليه العدس. دابا البنات ها هي العجينه ديالي، ها هي خمرات. دابا غادي ناخذ منها ندير خبزه وحده مغربيه، الخبز الاخر كله غادي نديرو سوري.
هانتوما شوفوا البنات، هذا هو الخبز. هذا خبز سوري لبناني كيف يجي منفوخ. هانتوما البنات دابا هي الخبزه اختمرت، ندير فيها جوج تقبات هكا وغادي ندخل الفران. شوفوا البنات الخبيز ما شاء الله كيفاش داير. هذا الخبز لبناني، هذا لبناني سوري كله يمشي، يديروا لبنان وسوريا وكل، ولكن البنات راه فيه الخدمه. هذا فيه الخدمه، يعني الا بغيتي طيب هذا الخبز بكثره ما تشقي ما والو، طيبي غير هو ياخذ لك واحد الساعه ولا ساعه اكثر. فيه الخدمه هذا الخبز هذا، ولكن زوين. شفتي السندويشات الشاورما ديري بفلافل كيجي زوين. ها هو العدس بالقديد. انا نسيت البنات ما قلتش لكم ديروا القزبر ومعدنوس الربيع، يعني ما نسيت ما قلتش لكم ديروه معاه. ها هو العدس ديالنا كيجي زوين كيجي غزال تبارك الله. وهذا هو الخبز البنات، الخبز اللبناني، وكيديروه حتى سوريا، يعني خبز لبناني وسوري هو هذا. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي فن ما شاء الله. هانتوما ولكن راه فيه شويه الخدمه، يعني فيه شويه الخدمه. شوفوا الخبز ما شاء الله كيفاش جا غزال، انا كيبغي راجلي. وهذه خبزه ديالي انايا اللي غناكل بها العدس. انا ما كيعجبنيش ناكل بهذاك الخبز هذاك. هذه الخبيزه ديالي ها هي. وهنايا كاين شويه ديسير ضروري للوليدات لانهم كيبغيوش ياكلوا ليا خضره، كنفضل نعطيهم واش ياكلوا خضره على الاقل ياكلوا شويه ديسير. وهذا هو يعني العدس درتو هنا في الطاجين البنات على قبل، لان كل واحد كياخذ يدير الطبسيل بوحدو، ما كناكلوش مجموعين بحال هكا في الطاجين، كل واحد غياخذ الطبسيل بوحدو وياكل. وهذا الخبز اللبناني ما شاء الله كيفاش جا. هذا بالنسبه للساندويشات، بالنسبه للشاورما، بالنسبه للفلافل، اي حاجه بغيتي ديري فيه راه كديري فيه. راه كيجي مفتوح من الداخل، هانتوما كيجي مفتوح من الداخل، شو محلول كيجي منفوخ. هانتوما كيجي بحال شي بزطام، شو كيجي زوين تبارك الله. ومهم البنات شكرا لكم بزاف وكنتمنى بان يعجبكم الغديوه ديالي. وبصراحه يعني كلشي ما شاء الله كيعرف يطيب، راه غير كنبغيو نشاركوا معكم اليوميات ديالنا وصافي. هذا هو الهدف ديالنا. اما راه ما شاء الله كلشي كيعرف يطيب، وما شاء الله كلشي حتى حاجه ما بقات يعني صعيبه على شي وحده. وشكرا لكم بزاف والله يسهل عليكم، وكنتمنى بانكم تجربوا الطريقه اللي درت انا ديال العدس وتعجبكم.